ومساكم كل شيء حلو مثلكم يا رب. اليوم جايتكم بخلطة طبيعية وايد قريت عنها قبل بالنت، وقريت عن مفعولها الجبار وش كثر الناس استفادت منها مع الاستمرار. الجرجير، تدرون ايش كثر الجرجير مفيد ومفعوله قوي للتساقط، لتنظيف فروة الراس، ولتطويل الشعر وتقوية الفروة وإنبات الشعر. شيء مو طبيعي. الخطوات سهلة وسريعة. خلاط تحطون فيه ربطة جرجير كاملة، تشيلون منها الجذور نفسها، وبعدها تاخذون 4 فصات ثوم بس. ما نحطهم على عدالهم، نفوحهم على الأقل ربع ساعة علشان ما تصير في ريحة ثوم بالشعر، ونحطهم هم بالخلاط. وفوايد الثوم شقول وشخليل، وايد ممتاز حق إيقاف التساقط، وهم تنظيف فروة الراس وعلاج مشاكل الفروة. وبعدها اختاروا أي زيت شعر تحبونه، أنا اخترت هالزيت. حطوه كمية تقريبا 3 قفاش بالخلطة نفسها، وبعدين سكروا الخلاط وخلوا كل شيء ينضرب صح. وبالنهاية راح يطلع لكم الخليط بهالشكل، لا هو وايد ثقيل ولا هو وايد خفيف، علشان يكون متماسك ويكون ثابت بالشعر. وبعدها يا حبايبي على شعر نظيف تبلشون تحطون الخلطة هذه بفروة الشعر، تفرقون الشعر بهالطريقة وتبلشون توزعونه بهالطريقة مثل ما انتم شايفين. تفرقون الشعر كل شوي وتحطون وتفرقون وتحطون وتفرقون وتحطون. تبون شعر صحي، الموضوع متعب لكن مع الاستمرار راح تلاقون نتيجة. وبس إن شاء الله تستمتعون بهالخلطة وتلتزمون فيها. حبكم وايد.